Bonjour, bonjour, salam alaikum. Inch'Allah راكم كاع بخير. إنشاءالله كاع راكم بخير بالكبير بالصغير. إن شاء الله يا ربي. فوالا اليوم راح نقدم معاكم بغينا ندير توحشت المرقة تاع البسباس تاع لي فenouilles. On va faire un repas aux fenouilles aujourd'hui. Alors ce qui fait راني نقيته كما راكم تشوفوا نقيته وشللته وحفرته لداخل باش ندير الحمل داخل فيه. On va le faire avec la viande hachée. Je sais pas si vous voyez la viande hachée elle est là. ني درت عليها غير المعدنوس باسكو عندي كونجلي باه يذوب. Voilà, il est congelé. وتشفايو على البصل اللي وريته لكم اللي طحنته. اون كاد بزوان نخرجه. عندي الاحمر غادي ندير شويه من الاحمر وعندي الابيض. Vous vous rappelez, on les a fait ensemble. Regardez, غادي نخلط. عندي aussi الفلفله الحمراء اللي خدمناها مع بعض aussi. C'est qu'on a fait ensemble. Voilà. غادي نديروها المرقه تاعها تجي حلوه مع ديما نقول لكم. غادي نبدو بالبصل. on va commencer avec les oignons والزيت. وانا على بالكم بلي نطيب بالزيت الزيتون. شوفي نشعلها باش تحمي عليه باسكو انا راكو كنت مينوت عندي 3 ونخاف منهم. داكور. هذا اللي نستعمل فيه صافي 4 ans et je suis très contente. le coco ça c'est très bien. كي تبلعيه تكوني مريحه ما يطرق عليك ما والو. اليوم لافوا تاعي ماهيش مليحه راني بحه شويه. درت الزيت في لا مارميت من بعد نوري لكم لي زيبيس. داكور باسكو انا ما نديرهمش بالخلط خاف باش ما يتحرقوش. هنايا غادي ندير 2 مغارف تاع البصل الابيض. ما نزيد شويه نبغيها لاصوص كي تجي ثقيله. هي تجي شابه بالبصل كي تكون البصل يكون ثقيل. المرقه تكون ثقيله باردون. ودروك نزيد عليها البصل حمرا. نزيد عليها 2 كويير بيان بلان. خليه شويه يتمرق وندير شويه بصل. وي نديرها في لا فيوند هاشي. في ميتر 1 كويير بيان بلان يجي بنين. 1 cuillère d'oignon haché dans la viande hachée. La viande hachée غادي ندير شويه تاع الفلفله حمراء بابريكا باش تهود لي خبطتها. هنا بابريكا. ندير عليها شويه تاع القرفه. نبغي القرفه في لا فيوند هاشي باسكو باه تجي فيها واحد البنه شابه. شويه تاع الحور فلفل اسود. شويه برك تاع الثوم ما تكثروش. Voilà, un petit peu. Du gingembre, un petit peu. Et du curcuma, un petit peu aussi. Voilà. هادو نزيد عليهم الملح ونخلطهم. الملح ديروا كيما تبغوا نتوما.
واللي قلحته من لي فنون من البسباس الدخلاني ما نقيسهش انايا، انا ما نقيسهش. راكم تشوفوا فيه غسلته مصفياته، نزيدها على اللحم المطحون، ندير لك عجول دار عليه دارشي ونطالع شويه. نديرو الملح نديرو على حسب ما كيما تبغوا نتوما، باسكو حنا الملح تاع فرنسا يحسبوا نكثروا ولكن ما نكثروش. on met pas beaucoup parce que on met beaucoup justement parce que ماشي مالح. واش نسيت يا ربي، في اللحم مطحون اولي باه ندير الراوز دوري ندير بورغل. عندي هنايا 2 مغارف معمرين بيان كوم يفو. فوالا خلط البصله تاعي شوف نخلط في الحواشي. فوالا دوت راني نخلط. انا درنا كلشي. لا فيديو غادي نخليها باش تشوفوا المقادير تاع لي زيبيس. انا درت فيهم هادو، مي نتوما تقدروا ما تكثروش، ديروا لي بغيتو نتوما. داكور فات سكو فولي. كاين اللي ما يبغيش الفلفله حمراء، كاين اللي ما يبغيش القرفه فيها، كاين نتوما ديروا لي بغيتو. بصح الا درتوها كيما تاعي صافي تجيكم بنينه. هنايا واش نسيت، نتوما بالك ماشي واجدتكم ما ديروش، نسيت الفلفله الحمراء اللي وجدتها اللي درتها. regardez تجي غايه نخلط البصله ما تنحرقش صافي. باش تجيني طريه وسي اللحم يجيني طري وسي. هادي لا كولور هذيك نبغيها حمراء كيما هكا. voilà tout est mélangé. voilà après je vais farcir mes petits fenouils. نلهو به بهادي. جو نغسل يديا ونجي مانيش بعيده. دابا جو نغسل الماء جاهز. على في المرقه تاعنا راكم شفتوا درت غير بصل، راني نحمر فيه ندبل فيه باش يدبال لي. ندير عليه شويه تاع الملح باش يدبال بالخف، ما كثرش باسكو راح ندير ان كيلو تاع لو بوف ولا تاع لي ليغوم ولا لي بغيتوها باش تجيكم بنه انكور بيان بنينه. عندي طوماطيسه كبيره طحنتها الطوماط نزيدو عليها مغرف سيتادير مغرف تاع ماكله وهي ماشي بزاف. طوماط كونسونطري ماشي بزاف غير شويه برك غير البنه. والفلفله الحمراء اللي خدمتها ندير 2 كويير بيان بلان باسكو مغارف منهم كبار بزاف اللي عندي. فوالا 2 كويير بيان بلان. هاكينا نخليهم فوالا. دوكا ندير شويه تاع الحروف
لي زيبيس اللي درتهم في اللحم نديرهم في لاصوص. توم، مرحي، غير القرفه اللي ما نديرهاش، شكل كبير، gingembre un petit peu, curcuma. Voilà. فلفله حمراء en poudre tout un petit peu parce que ني دايره تاع اللي رحيتها اللي خدمتها انايا حتى هي ما بغاش تهود. فوالا نجيو نخلطو. يكون البصل مقلي مليح ما كنقول لكم لا فيريتي تجي شابه، تجي بنينه وحلوه. دونك الكيب هذاك تاعي نديرو نهرسه. فوالا نزيدو عليها الماء، نزيدو عليها الماء باش ما تنشفناش هذيك الطوماطيس و هذيك لاصوص. ما نكثروش اون فيغا ابري كي نديرو الخضره. هيا نشوفو. دوكا بغيت نوريكم كيفاش كاين بزاف اللي ما يعرفوش يحلوا البسباس. هنا بوكو شوفوا نقطعوه من الراس هيا ونقطعوا له هادو هنايا. داكا نشوفوا الا كانت هذه شابه صافا، الا كان شفتوها مخاسره قلعوها ولا قلعوا منها الخيطان. نشوفوا الخيطان قاعدين شوفوا، خاطر لو كنت طيبيهم بالخيطان هكا كينا يحصلوا لكم في الفم كي تجيو تمضغوهم يجيكم يابسين. قاعدين انا الخيطان هادو ما نبغيهمش يحبسوا لك لابيتي والله العظيم. تكوني تاكلي تتحرسي. نقلعوا لي دو كوتي بيان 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 بيان. درك غادي نشلح هيا ونقلع عليه الدخلاني. الو الدخلاني يكون عندكم ان كوتو كوم سا. ويي راكم تشوفوا راني نشوف نو ان تي بو جو في افونسي ان بو لا. فوالا ودخلوا غير بالعقل وتقعدوا تدوروا غير بالعقل. هذا جو بونس راكم تعرفوا ديروا كيما هكا. ايوا تقعدوا تخوفوا فيه، تقعدوا تخوفوا فيه غير بالعقل. Ça sert à rien d'être pressé. وانا هذا ابخي نعمره باللحم. Je vais mettre la viande hachée dedans. شوفوا ما تتقبوهش من التحت كي تكونوا تخووا فيه. وهي تخووا غير الداخل. هادي دوك نقلع اتوندي بوكو تشوفوا الماء راه يغلي. المرقه راهي تغلي باردون. المرقه راهي تغلي. الكاروطه
قطعتها كيما هكا. لي كاروت سون كوبي كوم سا، شويه كبار نديرهم. درت 3 حبات تاع لي كاروت، هي شويه تشد في الطياب. Des fois, les fenouils aussi, ils prennent du temps à cuire. Là. هيا وعمرو مليح الفنوي، عمرو بصباحكم دمروا وما تخافوش. طيب ما كان راه ديروها في يديكم كويره وتدخلوها صا غير يبغيو تدخلوا بصباحكم كيما هاك لا فاقس باش تدخل للداخل. فوالا انا راهم عندي 4 تاع الحبات، انا نبغيه بزاف. نديره سلطه، نديره مفور، نديره سلطه خضراء كيما كاين خضر جو دير خضر، ونديره فاقسي كيما هكا. قلت اليوم ندير المرقه، غادي نديرو المرقه اليوم. حنايا صحاب الغرب نقولوا المرقه، من بعد الجهه الاخرى ما على باليش. هذا اللي دخلت فيها، ومن بعد كي تبقى لي هذا اللحم مطحون ندير كويرات وندخلهم لداخل كيما راكم تشوفوا هم معمرين. جو في لي ميتر à l'intérieur ونبلع عليهم باسكو هو يبرون ان بو دو طون بور كوير. ابخي نحل عليه وندير البطاطا، راح نديرو بالبطاطا اليوم. وهادو نديرهم مع البطاطا قد ام بوبري وي كويرات كيما هكا. نديرهم من بعد نخلوهم نرموهم مع البطاطا. هادو نغسل يديا باش نمنع الاماني. نخليه يطيب 15 مينوت ا بوبري. هو يشد شويه، يشد كوميم شويه في الطيابه. فوالا دروك نحلوها. بسم الله. فوالا راكم تشوفوا غتخليه الطياب. جو تيان با بوكو باسكو سخون. ندوق غير شويه تاع المرقه. هنا راهي بنينه في الملح تاعها، راهي بنينه. راكم تشوفوا هذوك الطروفه الصغار اللي بقاو لي تاع لي فنوي تاع البسباس، ما نقيسهمش انايا، نزيد نديرهم لداخل. فوالا نديرو البطاطا. كما راكم تشوفوا تجي شابه. ومن بعد نزيدو نكورو اللحم، نديرو دي بولات دو فيوند من الفوق. راه يبانلكم جو سي با، راه يبانلكم با فاسيل. لا راه يبان. نكورهم هكا ونحطهم لداخل. واليوم باش ندير قلت لكم باللي الروز درت البرغل داكور سي ترو بون. راه يتباع في البلاد، راه يتباع بارتو.
زوينه. انا درتهم على حسب اللحم اللي عندي، درت واحد قد حبه تاع البيض وقد الحبه تاع ولاد الدجاج. وانتم لا شفتوا عندهم ما كاش ديروا شويه برك، انا خرجت بزاف اللحم. تجيكم بنينه بنينه بنينه، ما عندي ما نقول لكم. غير سيوب هذيك الفلفله حمراء اللي صنحتها غادي تعجبكم بزاف. شوفوا اللحم توجور كي ترموا البطاطا ديروه من الفوق، خاصكم ديروه هو الاول. البطاطا ثقيله راهي بالو كرازي. دروك ندير يطيب 18 مينوت البطاطا، 16 مينوت نديرها هنايا باش تقعد شاده روحها، هكا تكون شاده روحها باش ما تحرحرش، باش ما تخسرش. صافا انسه. Ma petite fille elle est chez moi. ما تقراش اليوم باسكو لا ميتريس elle est absente. Anissa, c'est ma princesse. Elle est très gentille. N'est-ce pas, Anissa? T'es gentille? T'es gentille avec Mima, hein, avec tout le monde. C'est bien, ma chérie. قد حبة صغيرة، هذه درتها صغيرة. وانتوما ديروا مكورات صغيرين كيما هكا، باسكو انا كان عندي اللحم بزياده يتسمى درتهم كبار. نقفل الفيديو باش ندلع الكوكوي. Et après, je vais mettre 16 minutes de cuisson. 16 minutes. والفطور يكون واجد. هذه علاش نبغيها باسكو ما نبطوش في الطياب تاعها. Alors, prolonger la cuisson. Hop. 5, 6, 7, on va mettre 16. On va mettre le batata. Voilà. Voilà. En route. Voilà. راهي طابت. نحل عليها. كل شيء طايب. إيه. كل شيء طايب. دروك نسربي باش نوريكم. راهي تغلي. نطفيها دابا. Attendez, je vais pousser ça un petit peu. Bismillah. Et hop. نقولوا اللحم قبل ما يتنخف نهرسو لي بوم دو تاع aussi. باش نوري لكم كيفاش جا كاسكو سي جولي. الماء هذاك اللي درتو ما زدتش درته.
C'est vrai avec le cocoa là, c'est vraiment bien parce que le malin نديروه ما نعاودوش. واللحم اللي درتو بالبرغل كما تشوفوا قاعد فريمون مكور ما نتحلش. سي شو نعاود روحي مش عارفه بلا فوقشات ولا فيا فيوا باسكو حامي كامل نحط فيه باش نوريكم. هذه تحلت لي في الوسط خاطرش كي شريتها كي تشروه ردوا بالكم ما يكونش محلول في الوسط. انا باسكو ما رديتش بالي كي شريتها سي فري. كي وصلت للدار شفتها بالله محلوله في الوسط. كي تسلقوا ديروا كيما هكا اون بولات اون بوم دو تير اون بولات دو فيوند اون بوم دو تير وهي رايحه هكا باه يجي الطبسي شباب يجيكم مزوق. الماكله تاعها فريمون بنينه بنينه بنينه. كما راكم تشوفوا رجعلي كيفاش يقعد مبلع الفنوي. البسباس يقعد مبلع غير كي تشروه ردوا بالكم ما تشوفوش محلول في الوسط. انا ما رديتش بالي حتى كي جيت للدار شدته. une pomme de terre encore. انا ما كانش عندي البطاطا الصغيره. نتوما لو كان كي تشروش البطاطا الصغيره هاكينا باش ديروها حب حب. تجيكم مزوقه في الطبسي تجيكم غايه. un peu de carotte pour que ça fait joli la déco. سخونه سخونه سخونه. نمسح الطبسي. vous voyez je l'ai taché un petit peu. Faut jamais laisser une assiette avec des taches parce que ça fait pas joli. D'accord. Faut tout le temps تمسحوا. ça fait pas joli joli يكون الطبسي شويه مطاشي كيما هكا. وهذا كان تاع البسباس اللي الحشيش تاعو ما نقيسهش. اولو باه ندير معدنوس باش نزوق به انا نزوق بهذا. فايي باه يجي شباب لا توش فينال. Voilà les fenouilles farcies. نخل هذه parce que je vais le prendre en photo. Ah, totalement اليوم.
نقرب لكم التصوير البورطال باش تشوفوا. فوالا maintenant je vais vous laisser. نقول لكم شاهدكم في الجنة. نقول لكم à la prochaine recette Inch'Allah. N'oubliez pas de liker. Et comme ça je ferai d'autres recettes. Voilà. إلا بغيتو تزيدوا المرقة زيدوا. أنا ما درتش ما بغيتش المرقة بزاف. فوالا. شاهدكم في الجنة ونقول لكم ان شاء الله هاد لا recette عجبتكم. Je vous dis à la prochaine recette Inch'Allah. Et n'oubliez pas de liker s'il vous plaît, ou vous me laissez un commentaire si vous l'avez déjà fait ou pas, comme ça je serai au courant. D'accord. هيا نقول لكم بسلامة, بقاو على خير. Et à la prochaine recette Inch'Allah. Je vous embrasse, bisous bisous.